لو أطلقنا التفكير في خلق الرحمن لركعنا ليلا ونهار، فسبحان من أبدع خلق كل شيء. الطيور بألوان ريشها وأصواتها وحركاتها الرشيقة وهي تطير في السماء وتغرد فوق الأشجار، تأخذك إلى عالم من التفكر والتدبر في خلق الله وعجائب قدرته. ما يلفت عين المتأمل في الطيور هو ألوان الريش الزاهية وأشكاله الجاذبة، فالريش يمتلك بنية قوية وخفيفة الوزن في الوقت نفسه، وتتكون الريشة من قصبة رئيسية عريضة، ويتفرع من تلك القصبة قصبات صغيرة ورفيعة تخرج في عدة اتجاهات، وتحمل كل قصبة آلافا من الخيوط الرفيعة التي لا يمكن رؤيتها بالعين المجردة، وتتصل هذه الخيوط مع بعضها بما يشبه الأشواك أو الخطافات، حيث تكون متقاربة ومرتبة على شكل خطوط متوازية وتشبه السحاب حد ما. أما هدف الريش الرئيسي فهو حفظ حرارة الطائر وتدفئته في الفصول الباردة والفصول الحارة. وتبقى ألوان الطيور من عوامل الطبيعة الأخاذة للأبصار والخلابة للناظرين، ورؤية أسراب الطيور تحلق في أعالي السماء لهو من أروع المشاهد التي يمكن أن تشاهدها، ويرغب البعض في امتلاك هذا الجمال. يعمل على تربية الطيور بالمنزل، ألوانها المبهجة وأشكالها الرقيقة أول ما تقع عليه عينه في الصباح. وإذا دققنا النظر قليلا سنلاحظ أن ذكور الطيور أكثر جمالا وإشراقا من الإناث، وقد خلقها الله سبحانه وتعالى بأشكال وألوان كثيرة مختلفة، وجعل منها أشكالا جميلة تدخل الدهشة والسرور على قلوبنا، كما تزين الأشجار والحدائق والغابات التي تأتي إليها تغرد بصوتها الناعم لتشدو أجمل الألحان، وتأتي هنا وتذهب هناك كي تسعدنا بأشكال. ولكن لسوء الحظ فإن الكثير من أنواع هذه الطيور لا تتواجد حولنا ولا في مكان واحد، بل تنتشر تلك الطيور في بلدان العالم، فما تجده في بلد لا تجده في بلد آخر. رائعة تلك الطيور، دائما متفائلة وفي الحياة مستمرة، تبحث عن مأوى الحنان والحب والعطف المفقود، صغيرة القلب لكنها كبيرة الإحساس، ولا تفقد اليأس من حياتها. علمتنا الطيور لغة الحرية ولغة إنها لغة المودة والحب، وهي تسبح في ملكوت الله. علمتنا أنغاما لا يفهمها إلا المرهفون. رحم الله زمن الطيور الجميلة الذي خلفت وراءها قلوبا متعبة تحن إلى الصبا وزمن البراءة، تحن إلى تلك الليالي الخوالي، إلى النغم الأصيل.